يا شيف، بس ليكي لحظة من الاخر. ايه. هلا حلاق وتظبيط وما بعرف شو، كوافير وما كوافير، ما تعملي فيه مثل كل مرة تقولي نص ساعة، قد ايه بدك وقت؟ ما رح اعمل شيء نص ساعة. نص ساعة؟ انكترت ساعة. كترت maximum ساعة. ايه. طيب يلا الله معك، يلا. ولو؟ يلا. جيت. جيتي؟ الله سلامة. الله يسلمك. شو الساعة؟ صار لي 3 ساعات ونص. ايه ما في. نعيمة شو ما شايف انا شو عم عملت شيء؟ ما عملت شيء؟ ايه ما عملت شيء. شو ما عملت شيء؟ شو عملتي؟ فتحته نص درجة. نص درجة؟ ايه فتحت لهم شعري نص درجة وشلت 2 ملي. 2 ملي؟ لحظة لحظة. هذا شو؟ ضحكان عليك شايل لك ملي ونص.